السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم معايا في درس جديد من دروس تعليم الكروشيه من وي. رمضان كريم وكل سنة وانتم طيبين. والنهاردة إن شاء الله هنشغل مع بعض أصغر فانوس رمضان بالكروشيه. زي ما احنا شايفين هو قد ايه حجمه وقد ايه جميل وفي منتهى الشياكة. وممكن نستخدمه على فكرة كميدالية أو ممكن نستخدمه كمان كاكسسوري ان احنا نحطه في حلق. احنا لو عملنا 2 من الفانوس دوت وشبكناه هنا بالحلقة بتاعة الحلق واستخدمناه كحلق، اظن ان هو هيكون في منتهى الشياكة وفي قمة الاناقة، وكمان يعني بيدل على الموسم والوقت اللي احنا فيه. تعالوا نشوف الفانوس بتاعنا كام سنتي. الفانوس بتاعي 3 سنتي، مفيش اصغر من كده. طبعا لمحبي الاشياء الصغيرة او اللي بيحبوا يقتنوا الاشياء الصغيرة هنعمل مع بعض فانوس رمضان. انا اشتغلت الفانوس دوت بابرة رقم 1 مليمتر بخيط زي ما احنا شايفين. ده خيط القادسية، اعتقد القادسية، اللي هو النمرة بتاعته كانت 2/9.5 من 100. زي ما احنا شايفين هو الخيط ده بصراحة انا كنت جايباه لمفارش اللاسيه. قد ايه رفيع خالص زي ما احنا شايفينه اهو. وده طبعا خيوط القادسية العادية. شوفوا الفرق ما بين المسافة السمك ده والسمك ده قد ايه. انا اشتغلت الفانوس دوت بنفس الاعداد اللي هنقولها مع بعض دلوقتي بالخيط دوت. انا طبعا مش هقدر اشتغل قدامكم بالخيط دوت علشان خاطر ده صغير جدا ومش عايزه حد يدعي عليا ويقول لي حرام عليك يا رندا احنا مش شايفين. تاني حاجه بنستخدمها طبعا بستخدم الفايبر لحشو الفانوس. حتى بصوا لو جيت دخلت الفانوس داخل الدائره بتاعه البقره نفسها، والله البقره نفسها صغيره جدا، هنلاقيه اساسا اهو. احطها لكم هنا في الجزئيه دي بالشكل ده. فهنشتغل بخيط القادسية العادي، بس زي ما قلت لكم يا جماعة اللي عايز يتوصل للمقاس اللي هو 3 سنتي تشتغلي بإبرة رقم 1 مليمتر والخيط اللي اتفقت معاكم عليه. زي ما قلت لكم انا مش جايبة الخيط دوت طبعا للكروشيه. الخيط ده انا بستخدمه في مفارش LC. هنبدأ نقول بسم الله الرحمن الرحيم. واول حاجة طبعا احنا قلنا الخيط بتاعنا هو ايه. قلنا كمان الابرة رقم كام، ومعانا كمان الماركر اللي هي بتكون فتلة مختلفة او المشابك الماركر لو موجود عندك، بس افضل طبعا ان هي تكون فتلة مختلفة علشان خاطر الخيوط بتكون رفيعة جدا. وهنبدأ نقول بسم الله الرحمن الرحيم. اول حاجة انا بعملها هعمل الجزئية اللي بعلق منها الفانوس بتاعي. بسيب طبعا مسافة كويسة من الخيط تكون كافية ان انا اربط بيها الفانوس من الداخل، وبلف حلقة بالشكل ده. هشتغل بردك بإبرة رقم 1 مليمتر، لو حابينه اكبر شوية نشتغل ب1.4 مليمتر. هلف الخيط واخرج واشد الخيط لتحت كده واقفل عقدة بداية. هرتفع 8 سلسلة، دي 1 2 3 4 5 6 7 8. بعد ال8 سلسلة هروح لأول سلسلة أنا ارتفعتها، هقفلها بغرزة منزلقة. الف الخيط واخرج منها واخرج كمان من الحلقة الموجودة عندي على الابرة. بعد كده انا عايزة اشتغل على الاتجاه ده، اشتغل على السلاسل دي. هشتغل بغرزة الحشو طبعا، هلف الخيط واشتغل سلسلة. بعد كده هدخل على الحلقات بتاعتي اشتغل غرز حشو مستمر لغاية طبعا ما اوصل للاتجاه التاني بالشكل ده اهو. ملهاش عدد بقى، انا بشتغل على السلاسل كلها بحيث ان انا احشي المكان بغرز الحشو، بحيث تكون المساكة بتاعت او العليقة بتاعت الفانوس حلوة ومتماسكة. بفضل اشتغل ومحددتش عدد لغاية ما بوصل للنهاية بالشكل ده. خلصت الحلقة بتاعت الفانوس. الفانوس طبعا ده هيكون اكبر من دوت. انا قلت لكم انا مش حابة اطبق معاكم بالخيط الرفيع دوت قدامكم لان طبعا مش هتشوفوه معايا في التصوير، لكن هو الحجم انا قلته لكم. والابرة بتاعتي هي دي نفس اللي انا بشتغل بيها دي. هسيب مسافة من الخيط وهقص الخيط بتاعي وهشد الخيط بالشكل ده.
وبالحلقة دي بعد كده هدخلها في الفانوس لما نشتغل الجزء الاعلى من الفانوس بتاعي. بجيب الخيط بتاعي وبعمل حلقة سحرية او دائرة سحرية، اسيب مسافة من الخيط والف دايرة سحرية على صباعي، اعمل حرف الاكس والف خيط او صباعي الناحية التانية، بدخل من تحت الحلقة الاولى وابقى فوق الحلقة التانية، اسحبها بطرف الابرة واخرج بيها بالشكل ده، اشد الخيط اخرجه من صباعي، بس على شرط ان انا طبعا احتفظ بفتلتين بتوعي داخلين داخل الدايرة السحرية. هرفع الخيط المتصل بالبقرة وهشغل سلسلة. السلسلة دي طبعا انا بقفل بيها الدائرة السحرية بتاعتي، وفي نفس الوقت هي ارتفاع غرزة الحشو، لان احنا هنشتغل الفانوس بتاعنا بغرزة الحشو. داخل الدائرة السحرية بشتغل 6 غرز حشو، 1 2 3 4. طبعا بضيق المركز الدائرة السحرية بطرف الخيط القصير، 5 6. في النهاية بشد الخيط بتاعي بالشكل ده، بقفل سنتر او مركز الدائرة، معلش هو صغير جدا. بجيب طبعا فتلة مختلفة وادخلها في المكان ده، وابدأ الراوند التاني. الراوند التاني هيكون فيه تزايد. طب التزايد هيكون ازاي؟ هشتغل غرزة بدون تزايد، والغرزة التانية هشتغل فوقيها تزايد، دي رقم 2، ادي 1 2، وبعد كده اللي جاية بدون تزايد، واللي جاية رقم 4 هشغل فوقيها تزايد، ادي 1 2، اللي جاية بدون تزايد، والاخيرة رقم 6 هشغل فوقيها تزايد، ادي 1 2. بالشكل ده زي ما احنا شايفين. انا كان معايا 6 غرز حشو، عملت تزايد على 3 غرز، غرزة بدون تزايد وغرزة فيها تزايد، اصبح العدد معايا 9 غرزة حشو. طيب السطر اللي جاي هيكون بدون تزايد، نحط الماركر بتاعنا وهنشتغل على 9 غرزة حشو و9 غرزة حشو زيهم بدون اي تزايد. هكمل وهرجع لكم. رجعت لكم تاني. السطر اللي جاي هيكون فيه تزايد، التزايد الاخير كان في الغرزة رقم 2، السطر ده هيكون تزايد في غرزة رقم 3. يعني انا بشغل ايه في اخر غرزة؟ بشغل غرزتين بدون تزايد، ادي 1 2، في رقم 3 بشغل مرتين، 1 2، وهكذا بكرر بقى كمان مرتين، ادي 1 بدون تزايد، 2 بدون تزايد، وفي رقم 3 بشغل مرتين، 1 2 في نفس الفراغ. بقالي مرة من التكرار، 1 بدون تزايد، 2 بدون تزايد، رقم 3 بشغل فوقيها مرتين، ادي 1 2. بالشكل ده اهو زي ما احنا شايفين. ممكن على فكرة بنفس سمك الخيط دوت، لو انت مش هتلاقي الخيط الرفيع ده تشتغلي باي خيوط، ممكن اليس ديفا تعملي التزايد. احنا دلوقتي عملنا تزايد لغايه التزايد بتاعنا اخر تزايد كان في الغرزه رقم 3. الفانوس دوت انا فضلت طبعا اعمل سطر بتزايد وسطر بدون تزايد لغايه ما وصلت للسطر اللي كان التزايد عندي في الغرزه رقم 5. انت ممكن لو حابه تعملي مقاس صغنطط من خيط اللي هو دوت، اللي هو زي اليس ديفا، لان نفس السمك ده بصراحه هو سمك اليس ديفا، لكن دوت سمك ارفع بكتير من اليس ديفا. فانت ممكن تعملي التكرار بس لغاية السطر اللي بيكون فيه التزايد لغاية الغرزة رقم 3 او 4، وممكن تشتغليه زي ما احنا بنشتغل الفانوس بتاعنا طبيعي كده. الفانوس اللي انا بعمله ده هو نفس الاعداد هي اللي في الفانوس دوت يا جماعة. السطر اللي جاي بعد ما عملت تزايد بشتغله بدون تزايد. مفروض كان معايا 9 زادوا عليهم 3 يبقى معايا 12.
هشتغل على ال 12 غرزة حشو زي ما احنا شايفين، كل غرزة فوقيها غرزة زيها بدون اي تزايد. هكمل وهرجع لكم. هنكمل مع بعض الراوند اللي جاي فيه تزايد. الراوند اللي فات كان ثبات بدون تزايد وكان على 12 غرزة حشو. السطر ده هنزود التزايد بتاعي، هيكون في الغرزة رقم 4، يعني بشغل 3 غرزة بدون تزايد. ادي 1 2 3 ورقم 4 بشغل فيه مرتين. 1 2. كان معايا طبعا 12 غرزة حشو. في نهاية الراوند دوت هيكون معايا 15 غرزة حشو. السطر اللي جاي بيكون بدون تزايد. ادي 1 2 3 وفي رقم 4 بنشغل تزايد، بشغل فوقيها مرتين في نفس الفراغ. ادي 1 تاني في نفس الفراغ 2 1. ده التكرار رقم 3 2 3 ورقم 4 بشغل فوقيها مرتين. ادي 1 2. ناخد بالنا طبعا ان السمك بتاع الخيط قد ايه اكبر. المفروض طبعا ان انا كده وصلت لنفس الطول بتاع الجزئية اللي فوق من الفانوس، مع اني انا كده لسه فاضل لي كمان سطر 2 3 سطور. 3 سطور طبعا هيفرقوا في المقاس. السطر اللي جاي هيكون بدون تزايد زي ما اتفقنا، غرزة حشو فوق كل غرزة حشو. بكمل وهرجع لكم. رجعت لكم تاني في الراوند اللي جاي، اخر راوند هنعمل فيه تزايد. هنا اهو، يعني احنا اشتغلنا السطر ده رقم كان فيه 6 غرز. السطر اللي بعده عملنا تزايد، اللي بعده ثبات، اللي بعده تزايد في رقم 3 وبعد منه ثبات، تزايد في رقم 4 وبعد كده ثبات، وبعد كده هنعمل تزايد في رقم 5. وبعد رقم 5 طبعا هنشوف هنشغل ايه مع بعض. احنا دلوقتي معايا 15 غرزة حشو. هعمل تزايد السطر اللي جاي هيكون معايا 18 غرزة حشو. التزايد بتاعي بشتغل 4 غرز بدون تزايد. ادي 1 2 3 4 في رقم 5 هنشغل مرتين. 1 2. كل ما كبرتي حجم الصوف او حجم الخيط القطن اللي معاكي وحجم الابره، كل ما كان حجم الفانوس كبر معاكي. كل ما صغرتي في سمك الخيط وحجم الابره، كل ما الفانوس صغر معاكي، او الشغل اللي بتشتغليه عامه صغر معاكي. هكرر مرتين. ادي 1 2 3 4 في رقم 5 هشغل مرتين. ادي 1 2 تاني بكرر 1 2. ده اخر تكرار هو رقم 3 3 4 في رقم 5 بشغل مرتين. 1 2. المرحلة اللي جاية طبعا هنشتغلها بطريقة مختلفة، بس قبل طبعا ما اشتغل المرحلة اللي جاية عايزة اركب العلية بتاعة الفانوس بتاعي. باجي هنا عند مركز الدائرة من جوه وهسحب طرفين الخيط بتوعي دول من الداخل. كده هقلب بس ايه بالشكل ده. دي بداية الشغل بتاعتي. ده الخيط اللي انا بدأت بيه دائرة سحرية، بمسكه وبربطه في طرفين الخيط اللي انا عملت بيهم اللي هي العليقة او المساكة بتاعة الفانوس. هربطها كويس جدا اكتر من مرة واثبت عليها تمام، علشان هي دي ايه اللي هيعتمد عليها مسك العليقة بتاعتنا، سواء كان زي ما اتفقنا بقى في ميدالية مفاتيح او في حلق بالشكل ده. هرجع تاني اعدل الشغل بتاعي
شغل ضيق صعبة شوية. بالشكل ده اهي العليقة بتاعتي زي ما احنا شايفين. بعد كده طبعا بقايا الخيوط دي كلها بدخلها من جوه مع الحشو، ما بتبانش. طيب المرحلة اللي جاية هشتغل بطريقتين. ايوه دي الابرة بتاعتي. عندي ضلعين للغرزة، ودوت اللي خلاني بصراحة ما اشتغلش معاكم الفانوس بالخيط رفيع ده، ان انتم مش هتشوفوا معايا اساسا الضلوع بتاعت ايه الغرزة. عندنا زي ما احنا شايفين اهو في للغرزة بتاعتي ضلعين، الضلع الامامي اللي في وشي على طول، والضلع الخلفي اللي هو الباك لوب، يعني الفرونت لوب والباك لوب في حرف الفي اهو. انا مش هشتغل دلوقتي، يعني انا هشتغل على الضلعين بس، هشتغل دلوقتي في الاول كده هشتغل على الضلع الخلفي اللي داخل ده، الداخلي ده. هشتغل هعمل تزايد، ادي واحد، معايا دلوقتي كام 18 غرزة حشو. هشتغل واحد على الضلع الخلفي يا جماعة، بشتغل الراوند ده كله، اتنين، وفي رقم 3 هشتغل مرتين، يعني التزايد بتاعي هيكون في رقم 3، ادي واحد اتنين في نفس الفراغ. تاني هكرر الموضوع ده بقى كمان 5 مرات، يبقى 6 مرات تكرار، ادي واحد اتنين، ورقم 3 هشتغل مرتين، واحد، تاني في نفس الفراغ، اتنين، بكرر ادي واحد اتنين، وفي رقم 3 بشتغل مرتين، ادي واحد اتنين. هرجع تاني واحد اتنين، في رقم 3 بعمل تزايد، واحد اتنين، تاني بكرر ادي واحد اتنين، وفي 3 بشتغل مرتين، والتكرار الاخير هو اخر مرة بكرر فيها. واحد اتنين، واللي جاية هي اخر غرزة عندي رقم 3 اهي، هشتغل فيها مرتين، ادي واحد اتنين. بالشكل ده اهو. انا عايزة اجي من هنا، بس قبل طبعا ما اعمل الخطوة دي انا عايزة اضيف اللون الجديد. فكرت ان انا اشتغل معاكم اضيف لكم كمان خيط اليس ديفا، علشان نشوف ان طبعا سمك الخيط ده هو نفس سمك الخيط دوت، وكمان نشكل لون الفانوس. بجيب الف حلقة على الهواء بالشكل ده. طبعا المفروض طالما هضيف لون جديد تبقى في اخر الغرزة الاخيرة اهي، بلف الخيط وبخرج، بيبقى معايا حلقتين، بلف حلقة بالشكل ده واقفلها كمان عقدة بداية، واسحب الحلقة دي من الحلقتين اللي على الابرة، وببدأ بقى اشتغل باللون الازرق على كل الغرز بتاعتي من اول غرزة. وطبعا انا بشتغل بقى السطر اللي جاي ده في حرف الفي كامل اهو بالشكل دوت اهو. هسيب الخيط البينك لاني لسه هستخدمه فوق تاني، وهخلي الخيط اللي هو الازرق طبعا بتاع البداية بتاعتي في ظهر حرف الفي، بحيث ان انا اخفيه تحت السلاسل، وبشتغل بالشكل دوت زي ما احنا شايفين لغاية ما بخلص الراوند بتاعي. هسيب دلوقتي الخيط الازرق، بس عايزين نكمل بالخيط البينك بتاعنا حاجة. هاجي دلوقتي انا فين بداية الشغل بتاعتي، بداية الشغل بتاعتي اهي، شايفين انا هشتغل فين؟ بس حابة اكون اهي واضحة قدامي. انا هدخل هنا في الضلع اللي هو اللي كان امامي، يعني ده الضلع الامامي اللي انا سبته، لو ناخد بالنا كله باين عندي هنا في الفانوس. هدخل بس قبله من المكان ده،
هسحب الخيط بتاعي البينك انا مش عايزه الازرق. رجعت لكم تاني وانا كده فصلت الخيط، لان المفروض كان قبل ما ادخل الخيط الازرق ان انا اسحبه من الداخل. في المرحله دي هاجي في الغرزه بتاعتي في الضلع الامامي بتاعي اهو، وهعمل طبعا عقده واسحبها. هسحب الخيط الجديد من اللي هو الحلقه الاماميه. هجيب طبعا طرف الخيط دوت اللي مش بشتغل بيه، هرتفع سلسلتين او خليهم 3. انا هنا اشتغلت يا جماعه دي غرزه النصف عمود، بس هنا هشتغلها معاكم بغرزه العمود بلف، ولا خلينا بالظبط زي الفانوس اللي فات. هنرتفع سلسلتين وهروح اشتغل في نفس الغرزه كمان غرزه نصف عمود، وبكرر بقى على كل الغرز اللي تقابلني في الضلع الامامي اهو، بدخل وبشتغل غرزه نصف عمود. والضلع بيكون قدامي بارز وباين كويس جدا. حابين السطر ده تعملوه بغرزة العمود بلفة مفيش مشكلة، هيكون الاطار ده بس طويل شوية. اللي حابب يطول الاطار دوت يشتغل غرزة عمود بلفة. بكمل بقى الغرز بتاعتي كلها 18 بغرزة العمود بلفة بالشكل دوت. هكمل وهرجع لكم. رجعت لكم تاني وانا خلاص في نهاية الراوند كده، في اخر سلسلة ارتفاع ارتفعتها في رقم 2 هنا بدخل، او في اول غرزة من غرزة النصف عمود بدخل وبعمل غرزة منزلق. بعد كده بسيب مسافة من الخيط وبسحب الخيط من الحلقة اللي عندي. المرحلة دي انا بس عايزة اسحب الخيط دوت من الداخل بحيث يكون داخل الفانوس وما يشغلنيش بره. طيب انا كده خلصت الاطار بتاع الفانوس اللي هو اهو بالشكل ده، اللي ده هينزل على الفانوس من فوق. في المرحلة اللي احنا فيها دي، احنا طبعا في السطر اللي فات اللي قبل الازرق ده كنا عاملين تزايد في غرزة رقم 3، وصل معايا العدد ل 24 غرزة حشو. السطر دوت زي ما احنا شايفين انا ضفت اللون الازرق وبشتغل غرزة حشو على كل غرزة حشو بتقابلني بدون تزايد. خلاص هشتغل السطر دوت وهشتغل كمان عليه 4 سطور، بحيث يكون العدد معايا من بداية السطر اللي انا بعمل فيه جسم الفانوس لغاية الجزء اللي هبدأ فيه القاعدة هيكون 6 سطور. يعني 6 سطور. طبعا السطر اللي هو الاولاني كان ب 18 غرزة حشو. لما انا عملت التزايد سوري، انا السطر الاخير اللي كنت بشتغله كان 18 حشو. لما اشتغلت في الضلع الخلفي وعملت التزايد في الغرزة رقم 3 اصبح معايا 24 حشو. بشتغل كمان بعد منه 5 سطور بنفس العدد 24 غرزة حشو. هكمل بنفس العدد على كل غرزة حشو غرزة حشو واحدة وهرجع لكم. رجعت لكم تاني ودوت الفانوس بتاعي في الجزء اللي احنا طبعا بنشتغلها. في المرحلة اللي جاية بعد ما خلصت 6 سطور طبعا من بداية جزء اللي هو الاوسط في الفانوس هبدأ اعمل تناقص. اخر تزايد عندي كان في الغرزة رقم 3، اذا التناقص بتاعي بردك هيبدأ من الغرزة رقم 3. يعني بشتغل غرزتين بدون تناقص، 1 2 ورقم 3 ورقم 4 بشغلهم مع بعض. ان انا بدخل في الضلع الامامي الاول غرزة والضلع الامامي التاني غرزة وبلف الخيط وبخرج من الحلقتين دول وبلف الخيط وبخرج من الحلقتين اللي على الابره وبكرر دوت 6 مرات. طبعا بكررها كمان 5 مرات لان المرة دي احنا عملناها الاولى اهي. ادي 1 2 و3 و4 بشغلهم مع بعض. بكمل حتى نهاية الراوند بنفس الطريقة. المرحلة اللي جاية هعمل تناقص كمان في السطر اللي جاي. انا اصبح معايا العدد كام؟ معايا 18 غرزة حشو.
نبعد الفايبر. انا كمان بدأت احشي الفايبر زي ما احنا شايفين. السطر اللي فات كان التناقص في الغرزة رقم 3، السطر ده هتكون التناقص معايا في الغرزة رقم 2. معنى كده ان بشغل اول غرزة بدون تناقص، واتنين وتلاتة بشغلهم مع بعض، وبكرر دوت حتى نهاية الراوند بتاعي. بشغل غرزة بدون تناقص، والغرزتين اللي بعديهم بشغلهم مع بعض، بحيث يكون معايا في نهاية الراوند 12 غرزة حشو. انا دلوقتي معايا 18. بعمل تناقص في الغرزة رقم 2 على مسافة الراوند كله لغاية ما بيوصل معايا العدد 12 غرزة حشو. هكمل وهرجع لكم. رجعت لكم تاني بعد ما خلصت التناقص بتاعي الاخير. السطر اللي جاي والسطر اللي بعده كمان هشتغلهم ثبات بنفس العدد 12 غرزة حشو بدون تزايد وبدون تناقص. على كل غرزة حشو غرزة حشو زيها. ادي 1 2 3، وبكمل طبعا السطر بتاعي ب 12 غرزة حشو، والسطر اللي بعده كمان ب 12 غرزة حشو. بعد كده هرجع لكم ونشوف نكمل القاعدة ازاي. رجعت لكم تاني وبالشكل ده خلاص خلصت السطرين، وفي اخر غرزة في السطر خليت اخر حلقتين منهم. ولو هتكملوا باللون الازرق هتكملوا عادي، لو هتكملوا بلون تاني هنضيف لون تاني. هلف حلقة على الهوا بالشكل ده وهقفلها عقدة بداية، وهسحبها من الحلقتين الموجودين عندي على الابرة. خلاص بقى انا مش محتاجة اللون الازرق، بسيب مسافة من الخيط وبقصه. هشيل كمان الماركر، مش محتاجاه في السطر ده لان كده كده معايا لون جديد. بجيب طبعا طرفين الخيط اللي مش بشتغل بيهم، بداية الخيط البينك ونهاية الخيط الازرق. في المرحلة اللي جاية هبدأ اعمل تزايد تاني. انا دلوقتي معايا 12 غرزة حشو، عايزاهم يبقوا 18. هعمل تزايد 6 مرات، يعني التزايد بتاعي هيكون في الغرزة رقم 2. يعني بشغل غرزة بدون تزايد، والغرزة التانية بشتغل فوقيها مرتين كده. 1 تاني في نفس الفراغ، 2. وزي ما احنا شايفين طرفين الخيط معايا، لو هيلبخوكم مش هتعرفوا تشتغلوا بيهم دخلوهم على طول داخل الفانوس بتاعنا اهو. مفيش حاجة صعبة، كل حاجة سهلة، ونيسر لنفسينا ايه طريقة العمل. وبكمل بقى الشغل بتاعي غرزة بدون تزايد، ورقم 2 بشغل فوقيها مرتين. ادي 1 2 في نفس الفراغ، وبكمل طبعا السطر بتاعي لغايه ما اوصل للنهايه. هكمل وهرجع له. بالشكل ده خلصت الراوند اللي كان التزايد بتاعي فيه في الغرزه رقم 2. السطر اللي جاي كمان هنعمل تزايد، هيكون التزايد بتاعي في الغرزه رقم 3. يعني بشغل غرزتين بدون تزايد، وفي رقم 3 بشغل فوقيها مرتين. 1 فوقيها 1، ورقم 2 فوقيها 1، رقم 3 فوقيها مرتين. ادي 1 تاني في نفس الغرزة 2، وبكرر دوت كمان 5 مرات. ادي غرزة بدون تزايد، ورقم 2 بدون تزايد، رقم 3 بشغل فوقيها مرتين. 1 2، وهكذا بقى حتى نهاية الراوند. رجعت لكم تاني بعد ما عملت تزايد في الغرزة رقم 3، واصبح معايا 24 غرزة حشو. في السطر اللي جاي هشتغله ثبات بنفس العدد 24 غرزة حشو، معنى اني هشتغل فوق كل غرزة حشو بغرزة حشو زيها بدون اي تزايد. وفي الراوند اللي جاي هنرجع لبعض ونشغل، نبدأ نعمل تناقص ونقفل قاعدة الفانوس. هكمل فوق كل غرزة حشو وغرزة حشو زيها. انا مش عارفة بس ايه اللي حاصل، الابرة مش عايزة تشبك معايا اهو. هنشغل مع بعض فوق كل غرزة حشو وغرزة حشو زيها لمسافة سطر واحد بس ب24 غرزة حشو. هكمل وهرجع لكم.
رجعت لكم تاني، خلصت السطر ثبات. في المرحلة اللي جاية هنبدأ نعمل تناقص بقى ونقفل قاعدة الفانوس بتاعنا. التزايد الأخير كان في الغرزة رقم 3، معنى كده ان التناقص كمان هيبدأ من الغرزة رقم 3، اني بشتغل غرزتين بدون تناقص. ادي 1 2 ورقم 3 ورقم 4 بشغلهم مع بعض. بدخل في الضلع الأمامي الأول غرزة، والضلع الأمامي التاني غرزة، وبلف الخيط واخرج منهم هما الاتنين، والف الخيط واخرج من حلقتين اللي على الإبرة، وبكرر دوت حتى نهاية الراوند بالشكل ده زي ما احنا شايفين. غرزتين بدون تناقص، والاتنين اللي بعديهم 3 و4 بشغلهم مع بعض. لكم تاني في المرحلة دي هنعمل تناقص تاني. السطر اللي فات يا جماعة لو حابين قاعدة الفانوس تكون بارزة هنشتغلوا في الضلع الخلفي للغرزة، مش هنشتغلوا في حرف الفي كامل. يعني مثلا لو انتوا حابين الضلع الامامي باين، هنسيب طبعا الضلع الامامي وهنروح شغالين في الضلع الخلفي اللي جوه، علشان طبعا يبان لنا ان القاعدة بتاعتنا بارزة. في المرحلة دي انا هعمل تناقص تاني. التناقص هيكون في الغرزة رقم 2، معنى ان بشغل غرزة بدون تناقص، والغرزتين اللي بعديها بشغل فيهم تناقص، بحيث اني اوصل تاني للعدد معايا 12 غرزة حشو. بكمل طبعا حتى نهاية الراوند غرزة بدون تناقص وغرزتين فيهم تناقص بشغلهم مع بعض لغاية طبعا ما بوصل لبداية الراوند بتاعي. غرزة بدون تناقص وغرزتين مع بعض بشغل فيهم تناقص، يصبح معايا في النهاية العدد 12 غرزة حشو. هكمل وهرجع له. رجعت لكم تاني بالشكل ده. خلاص خلصت الراوند بتاعي. المرحلة اللي جاية دي خلاص انا مش محتاجة الماركر بقى ولا الفتلة المختلفة دي. في المرحلة دي هسيب مسافة من الخيط اخيط بيها. انا مش هعمل اختصار او هعمل تناقص في السطر الجاي عشان تبقى القاعدة بتاعتي مش مكلكعة. يعني انا لو عملت تناقص في السطر الجاي كده هتجيب بشكل بوز كده شوية، وانا مش عايزة كده. انا هخيطها بإبرة التنظيف. في المرحلة دي طبعا انا بكمل بقى حشو الجزئية ايه اللي في القاعدة، وحتى بقايا الخيوط زي ما اتفقنا مع بعض قبل كده بستخدمها في حشو القطعة بتاعتي. اتفقنا مش هنهدر حاجة من الخامات اللي معانا، وهنستخدم كل خاماتنا بشكل جيد. هجيب الإبرة، إبرة التنظيف الخاصة بتاعتي أو أي إبرة خياطة طبعا، يعني متوفر موجود عندك اشتغلي بيه مفيش مشكلة. وهاجي زي ما احنا شايفين طبعا بدخل الفايبر بتاعي وبدخل في الضلع الأمامي لكل الغرز اللي معايا اهي واحدة واحدة. مرة كده ومرة كده. وبشد الخيط بتاعي خالص اهو. قفلت قاعدة الفانوس زي ما احنا شايفينها بدون اي كلكعة. في النهاية بدخل طبعا في اي جزئية من الفانوس. خلينا حتى نطلع لغاية فوق.
ونثبت حتى كمان الجزئية دي بشكل اكتر. وهدخل بقى ايه واخرج من اي مكان في جسم الفانوس. وهتخلص من الخيط. بالشكل ده معايا ميدالية فانوس رمضان، احلى فانوس رمضان، كل سنة وانتم طيبين. واتمنى الفيديو ينول اعجابكم طبعا. زي ما احنا شايفين فانوسي اللي هو الاساسي اهو قد ايه، حتى ما جاش حاجة خالص من الفانوس دوت، يعني ممكن نقول هو قد عرض الفانوس. لو حابين تطبقوا الفانوس ده اتفقنا ان هتكون بإبرة رقم 1 مليمتر مع الخيط اللي هو القادسية برقم 2.9.5%، اللي هو ده سمكه. تاني هوريهولكم بحيث ان ايه تكون عندنا برضك فكرة كاملة. عايزة اوريكم كمان هو طول الفانوس قد ايه. طول الفانوس قد فلاشة المصعد او الاسانسير، يعني حاجة بسيطة جدا اهو 3 سنتي. وتعالوا نقيس كمان الفانوس اللي احنا عملناه مع بعض دلوقتي. فانوسنا دوت 5 سنتي، يعني لو هتعملي ده 3 سنتي ولو هتعملي دوت 5 سنتي. دي كانت فكرتي النهارده، اتمنى يا رب انها تنول اعجابكم. لو عجبكم الفيديو اعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من ويك.